لو عاوز تعرف سر الايلتس تابع معايا حلقة النهاردة من برنامج نقطة ومن اول السطر. في 2008 كان لازم اخد شهادة الايلتس عشان اقدر اقدم على الماجستير. في الوقت ده كان في كورس المفروض الواحد بياخده عشان يأهله يدخل الامتحان. انا من وجهة نظري كنت شايف ان انا في الانجليش كويس واموري تمام، فمش محتاج اخد الكورس. فقلت خلاص انا زي ما متعود دايما بعمل سيلف ليرنينج، هتعلم مع نفسي واشوف الاخبار ايه. كان فاضل تقريبا شهر ونص على الامتحان. المهم دخلت على اليوتيوب، على المواقع العادية، ربنا كرمني بكورس فري، رحت منزله قعدت اشتغل عليه. المهم قعدت شهر ونص دول اقعد اذاكر. طبعا ما اديتش المجهود الجامد قوي، بس الحمد لله عملت مجهود كويس لغاية ما جه يوم الامتحان. ويوم الامتحان يكرم المرء او يهان. المهم ربنا كرمني الحمد لله ودخلت الامتحان. الامتحان بيبقى مكون من 4 اجزاء: ريدنج ورايتنج وليسننج وسبيكنج في الاخر. خلصت ال3 دول، وبعد ما خلصت قالوا قدامنا تقريبا يمكن ساعتين ساعتين ونص عشان نقدر نعمل السبيكنج، فممكن تستريح شوية وهنكلمك اول ما المكان يجهز. انا كان مكان الامتحان قريب من مكان السكن بتاعي. فالمهم روحت البيت وقعدت اتفرج كده ايه التكنيكس اللي ممكن الواحد يعملها في السبيكنج سيشن ويشوف هتمشي ازاي. ربنا كرمني وشفت حاجة حلوة كده قلت هطبقها في الامتحان. بعد ساعتين كلموني يلا تعالى امتحن. رحت امتحنت. بعديها بكم اسبوع النتيجه طلعت، والمفروض عشان اقدر التحق بالماجستير لازم اجيب 6 اوت اوف 9 في الشهاده ديت. ربنا كرمني وجبت 7 اوت اوف 9. انا ساعتها كنت مبسوط جدا ان انا اعتمدت على نفسي، وربنا كرمني وجبت كمان سكور عالي بالنسبه لي كان مقبول. بس هل اللي انا عملته ده كان صح او غلط؟ تعالوا اقول لكم انا وجهه نظري ايه في اللي حصل ده. اول حاجه كانت الثقه اللي عندي في نفسي بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى ان اقدر اعدي الامتحان ده بامكانياتي المتاحه. وده معناه ان احيانا ممكن الواحد ثقته في نفسه تقدر تخليه يعدي حاجات ناس كتير تكون شايفاها صعبه عليها، لكن هو بامكانياته ممكن يعديها. تاني حاجه الاخذ بالاسباب. اي نعم انا كان عندي ثقه في نفسي، ولكن كان مهم جدا اقوي المهارات والامكانيات اللي عندي في امتحان انا داخل عليه هيفرق معايا كتير بعد كده في ان انا اقدر ابتدي في الماجستير او لا. احيانا كتير بيبقى الواحد ثقته في نفسه بتخليه ما ياخدش المجهود اللازم اللي يوصله للهدف اللي هو فعلا عايزه. تالت حاجة التطوير المستمر. انا حتى في الساعتين اللي خدتهم راحة رجعت وقعدت اشوف ايه اللي ممكن اتكلم فيه بشكل افضل في السبيكنج سيشن اللي انا كانت متأجلة للاخر، بحيث اقدر اوصل فيها لسكور اعلى. وفعلا سبحان الله اللي كنت بذاكره حاجة واللي في الساعتين دول كمعلومات حصلت عليها فرقت معايا كتير جدا في السبيكنج سيشن. اخر حاجة ودي مهمة جدا، مش معنى ان انا نجحت في حاجة زي كده بالاسلوب اللي انا عملته ان الكلام ده هيمشي معايا على طول. لا، في بعض المواقف الكتير اللي بتحتاج الواحد فعلا زي ما بيقولوا كده يدي العيش لخبازه، يعني يروح للناس المختصة اللي بتفهم اللي شاطرة اللي فاهمة في الموضوع اللي تاخد بايدينا عشان توصلنا فعلا للي احنا عايزينه. واخيرا انت بتبقى غالبا في مواقف كتير مشابهه بين اختيارين، يا اما تعتمد على نفسك وامكانياتك وفي الحاله دي لازم تبذل مجهود جامد جدا عشان توصل للي انت عايزه وما تيأسش حتى لو حصل فشل في النص. تاني حاجه انك تلجأ لحد يساعدك وياخد بايديك يوصلك للي انت عايزه. ولو شايف ان تفكيرك بعيد عن ده وعن ده وسيب الامور كده تمشي وخلاص، لا، وقف نفسك واعرف ان الكلام ده غلط وحط له نقطه ومن اول السطر.